وداو لي وليدي من قدام الباب، داو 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 بارك كيلعب، داو وليدي وليدي داو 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 داو. وما عرفت شكون عرفتو، كنت هذاك الشيء اللي غنديرو ليه ما نعاودوش ليه. وداو هادو شحال عندهم من عام؟ داو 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 وداو داو داو. شحال هادو الوليد عندهم من عام؟ ما عرفت ما عرفت ما عرفت. سنين. شكون مريم؟ شنو كتجي الوليد؟ الدري عمته. احكي لنا كيفاش اختفى هذا الوليد. الدري خرج من المدرسة مع ديك 5:30، جا عندنا حنايا بقى كيلعب. المهم بين قبل ما يأذن الاذان ديال المغرب صيفط با قال لي انت ولدي سير لداركم، باك ما كاينش، لباس مع ماماك هاد الليلة انت وختك. المهم الدري جاو اختو لدارهم، حطوا شكيرهم وخرجوا كيلعبوا في الزنقة. ملي كيلعبوا المهم الدري تفارق مع الدريه، الدريه جات الدري ما جاش، قلبوا عليه ما كاينش. جات امو عندنا كتسول، عيطت على الدري ولدي انايا، قالت لي سفيان واش محمد عندك؟ قالت لي لا ما عندكش. قال لها با بنتي انا الدراري يلاه صيفطتهم عندك للدار، قالت لي راه ما كاينينش. صافي خرجنا حنايا كنقلبوا ما لقيناش، قلبنا في المكان كامل ما كاينش 10 ديالو. الدري ما كيعانيش من شي مرض؟ لا، ما عندو حتى مشكل. مشاكل حتى شي واحد؟ لا. شنو تبغي تقول للناس رسالتك؟ المهم كنطلبوا بنادم هذا اللي مديه ما يخليش حنا في هاد القرحه وديك حنا كاملين، لينا والدي والجوره كاملة. المهم كنقولوا الدري في مكان وشوفوا والدي مقرحين نردوه.